الحياة ماهيش دايما سهلة، بصح دايما فيها فرصة جديدة. كل يوم يعلمك حاجة، وكل تعب يخبي وراه قوة ما كنتش تعرفها في روحك. امشي بخطوة صغيرة، أمن بنفسك، وخلي الأمل دايما قدام عينيك، راهو يكفي. السلام عليكم متتبعاتي متتبعيني، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. ما تنساوش الصلاة على النبي، اللهم صل وسلم عليه وافضل تسليما، لانها ستشفع لكم يوم القيامة، فاكثروا منها يوم الجمعة. اليوم عندي فكرة، كاينه طريقه باش تجيكم سهلة، ما ترمدوش الحوت تاعكم ولا بالطريقة التقليدية، كاينه طريقه تسهل عليكم المهمة. كما راكم لهنا راكم تشوفوا عندي الحوت، راح نعطيكم الطريقة كيفاه ديروها. هنا عندنا الفارينه لازم تكون هكذا، نجيبوا sachet، يعني نصيبوا هذاك transparent، ما ديروش اللون الازرق ولا اللون الاسود، ديروا غيرها في هذا، وتحطوا الفارينه تاعكم بهذا الشكل، وتحطوا الحوت تاعكم هنايا. الكمية يعني على قد الفارينه، يعني باش كما راكم تشوفوا طريقه يعني سهلة وتسهل لكم. ديروا يعني كمية كبيرة في الفارينه خير من يعني بالوحدة. هذا مكان هكذا نحطوها، ومن بعد توليوها بهذا الشكل هكا، تبقاو ديروا بهذه الطريقة باش هذيك la farine كاملة، باش هذه الفارينه كاملة ترمد لكم هذاك الحوت. وتولهوا اخواتي، تولهوا اللي كانت تكون الوحدة مثقوبه ولا حاجة، ديروا زوج ساشيات. ها هناك شوفوا كاملة ترمدت، دوك نقليها معاكم. هنايا راني حطيت المقله تاعي تسخن، شوفوا كيف يعني ترمدت كاملة بهذه الطريقة. دوك نعسلكم كي نحطها، يعني طريقه سهلة وبسيطة وما تحكمش معاكم الوقت. هاكا كما تشوفوا راني نقلت الحوت، اي حوته ماشي يعني سردينه ولا هذه السوران هي اللي شريتها انا. ان شاء الله اخواتي تعجبكم الطريقة، ما تنساوناش بتعليقاتكم وبآرائكم لكان عجبتكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تنساوش الاشتراك في القناة تاعي الجديدة، ومع السلامة.